الا خديتي سمكه، حوته، وقلتي ليها تعلمي انك تطلعي في الحائط، تسلقي الحائط، تعلمي انك تطلعي في الحيط، شنو غادي دير هاد السمكه؟ غادي تحاول المرة الاولى، غتحاول المرة الثانيه، غتحاول المرة الثالثه، وفي كل مرة غادي تحاول تطلع وغادي تطيح، في كل مرة غادي تفشل. شنو غيجيب لها هاد السمكه؟ باش غتحس؟ فاش غتفكر؟ غادي تفكر انها هي فاشله، انها هي مكلخه بهذا المعنى، انها هي لا تصلح لشيء، انها هي في هذه الحياة ما تقدرش تنجح، انها هي ما كتعرفش بزاف ديال الامور. ولكن هاد السمكة عندها واحد الوسط اخر اللي هو الماء، عندها واحد ال domaine اخر، واحد المجال اخر اللي هو السباحه. لو حطيتيها فيه غادي تمشي فيه مزيان وبسهوله كبيره. نفس الشيء بالنسبة للابناء. هذاك الابن ديالك اللي كيبان لك انه ما كيقراش مزيان ولا مشى في واحد الشعبة وما قراش مزيان، هذاك ربما غير فقط لانك ما حطيتيه في الشعبة اللي مزيانه ليه. اذا شنو خصنا نديرو مع الابناء ديالنا؟ خصنا اليوم في هذا الوقت هذا والعصر ديال هاد الانترنت وهاد الانتشار بزاف ديال المجالات ديال الدراسه، ماشي بحال شحال هذيك كنا كنشوفوا انسان واحد، شخص واحد، عالم ديال الرياضيات، عالم ديال الفيزياء، عالم ديال الاقتصاد، عالم، فيلسوف، مجموعة من الامور. هنا لا، دابا الوليدات الا مشى غير في واحد ال domaine ومشى فيه مزيان، صافي، هذاك هو النجاح. اذا اليوم الا بغيتي يولي كيقرا، خاص تعاونو يحدد الشعبة والتخصص ديالو.